السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في لا فيديو تاع اليوم ثاني. ان شاء الله تكون مهمه وان شاء الله يا ربي تفهموها. في لا فيديو هذه انا راح نعطيكم معلومات باسكو كيما قلت لكم في لا فيديو اللي فاتت، قبل ما ديروا لا دوموند تاع لا ناسيوناليتي يفو ساسوري كو فوتر دوسي راه كامل، ما كان حتى حاجه مخصوصه فيه. تقدم الملف كاملا، يعني عندهم مدة معينة بين 12 و 22 شهر يدرسوا لك فيها الملف تاعك، يديروا فيها لونكيت، يبعثوا العدالة في الجزائر، يبعثوا يفيريفيو دي دوكيمون اللي مديتهم اسكو سي دي دوكيمون فالابل ولا سون ترافيكي، واذا كان الدوسي كومبلي يعني يرجعوا لك الجنسية، تدي الجنسية نورمال كوثيقة عادية ما فيهاش إشكال. ولكن وقبل ما نزيد نكمل، مؤخرا راه اعلن الرئيس الفرنسي باللي دراسه الملف راح تولي صغيره، تولي 6 موا، va être réduit à une période de 6 mois au lieu de 22 mois. وان شاء الله يا ربي يطبقوها، وعلى لا هكذا ينقصوا الناس المشاكل تاعهم. اما اذا كان درت ملف وكان مخصوص وبازيت على لي بابي ميليتير ولا لي بابي اللي راهم بين يديك اللي فيهم لا مونسيون ناسيوناليتي ولا انديجيان ولا ميزيلمون وديبوزي الدوسي بها، فاعرف انك راح تدير رفض. لذلك من المستحسن لازم تأكد يكون الملف صحيح. واذا كان ديت الرفض يا اخي لازم تعرف بلي هنا اللي راهي رايحه تتعقد الامور، باسكو اذا كان ما عندكش الرفض واسست ملف جيد ودرتو مليح وبعثتو وداروا لونكيت لقاوه مليح، ياك تدي الجنسيه تسمى الاشكال تنحى. ولكن اذا كان ما درتوش مليح ومخصوص وما درتوش على اساس متينه كما يقولوا، ما عندكش دي بروف فاتال بلي جدك يستفيد من القانون المشترك، وما عندكش دي بروف فاتال بلي جدك يستفيد من القانون المحلي ودار لا ريكونيتيف تاعو، معناتها راك راح دير رفض. واذا كان ديت رفض هنا يزيد الاشكال، هنا يزيد المشكل يكبر ويكبر ويكبر. ولكن الناس اللي جروا عليهم وداروا لهم دي دوسي وتحصلوا على رفض، مالغري يكبر المشكل، ولكن ديما نقدروا نتعاملوا معاه. لازم تعرفوا كيف تتعاملوا برك بور افونسي، هذا ما كان. ولذلك اليوم نعطيكم مثل كاين هنا، هو وثيقه. الرفض عباره عن وثيقه لسيده من الجزائر، ما نقولكمش واش المنطقه، رفضوا لها في 2011. رانا في 2017 وراهي بعثت لنا هذا الملف وقالت لك باللي راني من 2011 وانا نجري وراني حاصله كبيره. سي لوجيك ديتي الرفض، سي نورمال تدي الاخر. فهذه المراه هذه ريبونديو لها على حسب لي فيديو اللي قلت لكم، يعني ها دور الدنيا تولي الهضرت، يعني ما عندكم ما تطلعوا ما تهبطوا. قال لك اون افي فو الور دون لا ناسيوناليتي فرونسيز بار فيلياسيون ماتيرنيل، فو ريفونديكي دونك ماتيرنيل en raison des états militaires de votre grand-père. هذه دارتو على أساس أنها son grand-père c'est un militaire. Donc cette situation militaire n'est pas un critère de conservation de la nationalité française. يعني قلت لكم عليها أخي، قلت لكم وفهمت لكم. Au jour de l'indépendance de l'Algérie, de statut civil de droit local, vos parents n'auront pu conserver la nationalité française quand souscrivant la déclaration de reconnaissance de la nationalité française prévue par l'article 2 de l'ordonnance du 21 juillet 1962. هاني قلت لكم صافي شحال قريب شهرين وانا نفهم لكم. هاي ولات قرار تشوفوه هكذا باش تتاكدوا اللي مازال يشك في الاقوال تاعي، نحيلو هذيك الحرقه هذيك ويفهم باللي هذا القانون اللي راه مطبق سا ميليتير دونك قالوا ميليتير وهضروا له على لو ستاتيو دو دروا لوكال. تسمى لا فيديو اللي فهمتها لكم ما كاش اللي يقدر يناقشني، وانتوما وسمحوا لي مع كل احتراماتي، انتوما برك اللي شتي وتفلسفوا ودوروا هما سينو الله غير باينه دو دروا لوكال ودو دروا كومان. وقالوا له بلي الدروا لوكال وما درتش لا ريكونيتيف هذيك ولا لا ريكونيسونس لا ناسيونال فرونسي، والارتيكل عطاو لك واش من الارتيكل، قال لك الارتيكل 2 دو لوردونونس دو 21 جوي 1962. وراني هضرت لكم وفهمت لكم مي مالغري سا كاين الناس اللي يناقشوني ويحبوا يغنوني ويقولوا لي ولدي الهضره هذه مازال اللي يحب يقنعني بحاجه واحده اخرى. ولذلك هاي ليك ديسيزيون اوفيسيال، هاي ليك لا سويت. انا لقيتها في طريقي دوك كي كنت حبيت ندير لا فيديو ما سينو ما تولهش كاع. دونك هذا دليل. نروحوا وهنا مادام عطاوك دي فافورابل عطاولك دو
deux possibilités. La première possibilité est contester la présence de décision et il vous appartient de former un recours par courrier adressé à Monsieur le garde des Sceaux, ministre de la Justice. Attaque l'adresse 13 place et ainsi de suite. Dire un recours là. Voilà la deuxième possibilité, solution. Vous pouvez également saisir le tribunal de grande instance, mais dans ce dernier cas, la représentation par un avocat inscrit au bureau est obligatoire. تبعوا معايا خاوتي باش تقدروا تفهموا كيف تتعاملوا مع هذو الخرا. دونك انت عندك دي دوكيمون وما عندكش دليل بلي السيد هذا البينيفيس دو دروا كومان، وما عندكش باللي جدك هذا ولا الاب تاعك عنده لا ريكونيسونس تاع لا ناسيوناليتي هذه، ما عندك والو، تسمى عندك غير لي بابي ميليتير، لي دوكيمون ميليتير. كي تروح دير ريكور لوزارة العدالة، دير وزارة العدالة هذا هنا راهي رايحة تكونفيرمي لا ديسيزيون دو سيرفيس ناسيوناليتي. علاه؟ باسكو سيرفيس ناسيوناليتي هذا ما داش اون ديسيزيون هكذا، باسكو كاين يدير اون ديسيزيون هكذا ابيبي اوتوماتيكمون il aura des problèmes. c'est il a bien chef il a vérifié la situation، عطاك قرار، تسمى قرار ما تقدرش انت تروح دير ان ريكور يعطيك الحق. وقتها تقدر تروح لهنا ودير ان ريكور باه يعطيك الحق. لازم تجيب دليل جديد، صافي لازم تعاود ازيرو لي ريشيرش تاعك وتحوس اسكو لو غران بير ولا لو بير بينيفيس دو دروا لوكال اللي عنده لا ريكونيسونس ولا بينيفيس دو دروا كومان اللي عنده الدليل. كما فهمتكم في لي فيديو اذا كان ما جبتش ما زدت والو، عندك توجور لي ميم دوكيمون راك تجري بهم، سا سيراريان اي ليك لا ديسيزيون، القرار واضح. دونك انت واش لازم دير؟ يفو ريفير لا بروسيدور. واش لازم دير بور ريفير لا بروسيدور؟ لازم تروح تحوس على لو دوكري. اذا كان لقيت ان دوكري ولا لقيت ان دوكيمون، انا قبل ما تروح لهنا دير ريكور لهنا نعطيكم اون سوليسيون ميو كو سيلا. واذا كان رحنا دوك نعطيها لكم، صبروا عليا دوك نعاودوا ليها. ولا كان رحنا باه نحكموا ان بيرو ان افوكا، دون سو كا بور بروندر ان افوكا بور 3000 يورو، اكوا بون ما عندكش ما تجيبش لو دوكري. انت محسوب كي تحكم لافوكا يحوس لك على الدوكري، ما يحوسلكش، يقول لك اعطي لي الدوكري. هي اصلا يقول لك بعث لي 200 اورو ولا جيب لي 200 ولا 300 ولا 400 ولا 500 اورو باه ندير لك لا كونسلطاسيون، تما كيما يقولوا الاستشاره. واذا كان عطيت له 200 اورو هاك خسرت فيها 3 ملايين ولا 4 ملايين تاع الجزائر. واذا كان عطيت له 300 اورو راك في حسب، راك في 6. واذا كان عطيت له 500 اورو راك في بريسك في 10. وما راح يدير لك والو. الناس هذو يقول لك لي زافوكا جويف، مي ما لافوكا جويف في بو ريان تو فير، يعني غير كون هاني، غير كون هاني. دونك سا سيراريان تتقدم لا للعداله، سا سيراريان تتقدم لا بور بروندر ان افوكا، سا سيراريان باسكو ما تجيبش دليل واحد اخر. وداير بور فير ان ريكور لازم تجيب دليل جديد، وانت مازالك تدور بلي ميم دوكيمون اللي جبت بهم الرفض. كوا سا سير معليش. واليوم هذه تسمى سي لوكازيون باه نزيد نهضر مع هذوك الناس اللي ينتقدوني. يعني كاين بزاف اللي ينتقدوني بكل احترام، قالوا لي عطاو لي ادله بلي كاين ناس اللي عطاو لهم ليد جوريديكسيونيل. الور نوليو ليد جوريديكسيونيل كيما قلت لكم في لا فيديو اللي فاتت. ساسير الاغلبيه ما يعطيولهمش ليد جوريديكسيون باسكو ساكنين في الجزائر، رغم ان هناك دي كونفونسيون اونتر لالجيري اي لا فرانس دون لي كادر دو ليد جوريديكسيونيل. دونك اذا كان قدمت نروحوا ليد جوريديكسيونيل فوالا. دونك يا خوتي واش نقول لكم انا هنا؟ قلت لكم ان كريفان ولا كونسي ولا انسان اللي حاب ينصب عليكم يستعمل كثغره. نتوما قلتوا لي لا تكذب باسكو كاين الناس اللي عطاو لهم. يلا نناقشوا هذا الامر ونشوفوا في كلا الحالتين. دونك ديرين دوموند تخلص 200,000 كما قلنا، يرجعوا لك الفورمولير هذا تزيد تخلص 200,000 تزيد تبعثوا. انا قلت لكم يعطيوكم الرفض باسكو 80% يعطيو لهم الرفض، وهذه حقيقه يعني. واللي عطاو له الرفض في لي جوريديكسيونيل راح موليكم يدير ان كومونتير ويقول انا عطاو لي الرفض، يامنوا اللي ما امنوش. نقولوا يا سيدي في حالة ما اذا كان عطاو لك افي فافورابل، عطاو لك ان افوكا نقول لك ايزون دي، نقولوا بلي لي جوريديكسيونيل ا ديزيني ان افوكا بور ديفوندر فو دروا او نيفو دو لا جوستيس. شوفوا يا جماعه، quand on fait la première demande ça prend 3 mois ولا 4 mois باه يرجعوا لك الفورمولير. كي يرجعوا لك الفورمولير ça prend 3 ou 4 mois باه يعطيوك une décision finale، سواء الرفض كما قلت
وننسيستي 80% يعطيو لهم الرفض، ولا 20% يعطيو لهم القبول. علاه؟ باسكو عندهم اون ديسيزيون اللي كيما نعطيها لكم دروك كيما. دونك نقولوا صافي اون تو راحوا واحد 10 شهور وراحوا لك 1 مليون بين الي روتور تاع لي لاتر ولي كونسيي اللي تكتبوا لهم ولا خالص. اسيدي نقولوا بلي عطاوك الموافقه، معليش ما عطاولكش الرفض، عطاوك الموافقه. لو كان عطاولك انا واحد من الناس نقول لكم كي يكون اللي عطاو لكم الرفض خير من اللي عطاو له الموافقه. باسكو اللي عطاو له الرفض كيف دير راه خسر مليون وزيد بزياده، راه قطع الياس بين ما عندوش الحق في المساعده القضائيه. واللي عطاو له افي فافورابل او يزيدوا يعطيو له مسكين نقطه امل، يعطيو له نقطه حظ، وهذا يزيد يطمع مسكين. وكي يطمع يكونتاكتي لافوكا كي ايتي ديزيني اوتوماتيكمون. لافوكا هذاك يقول له دز لي دوسي، يدز له دوسي، هذاك لافوكا يزيد يدير له ليتود ويزيد يدير له مقال ويديه لو تريبيونال باه يدرسوا له القضيه. وكي يدرسوا له القضيه يزيدوا يستنى واحد العام ولا عامين. نون سولمون خسر دراهمو، زيد خسر وقته. اذا كان في 10 شهور عطاو له الرفض صافي فيها بركه 10 شهور، واذا كان عطاو له الموافقه يزيد يستنى عامين واحد اخرين ولا 3 سنين، وحكم في الخيط تاع لافوكا اللي مدوها له. ولا سويت توجور الرفض، يعطيوك رفض سي لوجيك، الا اذا كان جبت ادله جدد. اذا كان جبت ادله جدد ودرت دوموند ديت جوريديكسيونيل وعطاوك الموافقه وعطيت له الادله الجدد اللي هدرت لكم وراني نعاود لكم عليها، في هذه كي تعب مع لي جوريديكسيونيل سي با غراف مليحه. ما اذا كان انت مازالك بنفس الوثائق دير ميم دير ان افوكا تخلصو بدراهمك، ميم دير ان افوكا جويف، ميم دير ان افوكا اسبانيول، ميم دير ان افوكا فرونسي، ميم دير ان افوكا لو فرير دو بريزيدون اذا كان لو فرير دو بريزيدون لا ريبوبليك فرونسيز. فالنتيجه حتميه هي الرفض باسكو ما عندكش ادله جديده. دونك فيما يخص قضيه لا جوريديكسيونيل اني ما رانيش نشوفها تنفعكم لا من قريب ولا من بعيد الا لمن تحصل على ادله جديده. وزيد بزياده نقول سيدي راك تحصلت على ادله جدد وراك درت دوموند دي جوريديكسيون كي فو دير نهار درت باه ديرها. دونك تستنى اونتر 12 و 22 موا من مصلحه الجنسيه، وكي ريبونديو لك يقولوا لك ما عندكش لو دروا، يقولوا لك باردون، يقول لك عندك لو دروا نديروا لك نعطيوك لا جوريديكسيونيل وانت راك جبت ادله جديده. تزيد كونتاكتي لافوكا سافا بروندر 3 موا 4 موا باه تسوي الوضعيه معاه. لافوكا هذاك يروح العداله فيها سفين افير تاع عام ولا عامين باه يفوت لك القضيه. اون تو صافي بين ليتود في سيرفيس ناسيوناليتي في لا جوستيس راهي 4 ولا 5 انت راك تستنى. دونك نفس الشيء ميم يكون عندك ادله جدد، ميم يقبلوا لك الجنسيه، راك خاسر في لافير في قضيه الوقت. في 5 سنين الواحد يكون كبر يكون شيخ، انا نستنى حاجه 5 سنين سا سيراريان. دونك وراه الحل. انا واش نعطيكم كحل يا خوتي؟ نوليو لهنا كيما راكم تشوفوا هذه لا ديسيزيون كي يعطيوكم الرفض كيما هذا، من المستحسن ما ديروش ركور مينيستر لا جوستيس، ومن المستحسن ما ديروش تحكموا ان افوكا ولا ديروا لا دوموند دي جوريديكسيونيل. نعطيكم ثغره واحده اخرى اللي هي احسن من هذه. واش قلت لكم؟ نوليو القائمه باسكو سي تري امبورطون. اذا كان عطاوك الرفض باسكو عندك دي بابي ميليتير، تولي القائمه تحوس على هذو لا ديكلاراسيون دو ريكونيسونس، ولا تحوس على لو دوكري دو ناتوراليزاسيون و ريانتيغراسيون، ولا تحوس على لو دوكري دو جوجمون. تحوس على 3 واحد منهم. كي تلقاه لازم تلقاه، ولا في الحاله هذه كاين ثغرات واحد اخرين ما نشتيش نهضر عليهم. المهم نهضر على هذه ثغرات فرديه كل واحد نعطيها له فرديه. كي تلقاه اذا كان لقيتو واحد من هذو تولي مصلحه الجنسيه سيرفيس دو لا ناسيوناليتي فرونسيز، تولي هذاك المصلحه هذه بعد نعاود نولي لهذا المصلحه هذه اللي عطات لي الرفض، هذه المصلحه بعد سيرفيس ناسيوناليتي هذه بعد اللي عطات لي الرفض. واش ندير لهم؟ ندير لهم طلب اعاده النظر، ريكزاميناسيون دوموند ريكزاميناسيون دوسي ناسيوناليتي. لازم في لوبجي باسكو لو كان تعاود دوسي جديد وتجيب دليل جديد ودير لهم ان دوسي وتقول لهم دوموند ناسيوناليتي فرونسيز، يضرب في الميكرو في الاورديناتور يلقى باللي ديت رفض يقول لك خلاص اون تا كونفيرمي ان ريفو. مي اذا كان في لوبجي درت له دوموند ريكزاميناسيون دوسي ناسيوناليتي وتزيد بور اتاشمون زعما اضافه دي نوفيل
دي مونتر تسمى دي بروف سور مون ستاتيو دو دروا كومان دان دوكيمون، وتكتب واش من الدوكيمون في لوبجي. هنا يتولاه يشوف يعاود لك النظر في القضيه، يعاود لك اعاده النظر. وفي الحاله الثانيه ولا دير لو بور راتاشمون دي نوفيل دي مونتر ولا كيما نقول دي نوفيل بروف سور مون ستاتيو دو دروا لوكال دان دوكيمون، تكتب له هنا واش من دوكيمون لا بروف اللي تجبت لازم في لوبجي، باسكو لازم هو لا بروميير كي يحل لونفلوب يشوف لوبجي. اذا كان دومونديت لا ناسيوناليتي يضرب في الميكرو عطاك الرفض فيكونفيرمي لك، ما يديرلكش لا ريكزاميناسيون دو دوسي. ولكن اذا كان درت هذا الاخر مباشره لازم عليه متحتم عليه يدير لك لا ريكزاميناسيون دو دوسي، يعاود له اعاده النظر. وكتبتها لكم طلب اعاده النظر في الملف او القضيه. القضيه ما شفتش اسكو بالضاد الالف هذيك ولا الضاد هذه بالعربيه. المهم وين بعثوا السيرفيس ناسيوناليتي، ثم ترجع لنفس المصلحه قبل ما تروح العداله، قبل ما تروح لوزاره العداله. وعلاه السؤال مطروح، علاه انا نقترح عليكم هذه الطريقه، انا نقترح عليكم الطريقه هذه زعما قانونيا ولا غير قانونيا ولا بحكم المعرفه ما نقولكمش، ولكن نقترح عليكم هذه الطريقه. علاه طريقه باسكو لا بروميير فوا كي درتو الدوسي وحكموه درسوه لمده ما بين 12 شهر و 22 شهر. معناتها يزون فيريفي لي زاكت نيسونس تاعك، لي زاكت نيسونس دي بارون، لي زاكت كاع ديتا سيفيل اللي مديتو في الدوسي تمت دراستهم، باسكو يبعثوا الجزائر لي ليو دو نيسونس باي فيريفيو لي زاكت اللي قدمتهم صحاح ماهمش مزورين، ومن بعد يعطيوك القرار يا اما الرفض يا اما الموافقه. في حاله ما اذا كان دومونديت لا ريكزاميناسيون دو دوسي ما تطلبش 22 موا واحد اخرين يعاودوا يفيريفيو كلش، يفيريفيو جوست هذيك الوثيقه اللي قدمتها، واذا كان لقاوها صحيحه يعطيوك الجنسيه. صافي اوليو تعاود الدوسي جديد في العداله وتحكم لك واحد 2 واحد اخرين، عاود ولي لهنا يفو دوموندي لا ريكزاميناسيون دو دوسي، طلب اعاده النظر، وقضيه شهرين 3 شهور 4 شهور يديز لك ديسيزيون يقول لك باللي راني لقيت الوثيقه، يعاود يفيريفي لك جوست الوثيقه هذه الوثيقه اللي قدمتها هذه ليك. وعلاه انا نقول لكم نقترح عليكم هذه الطريقه من المستحسن. وفي حاله ما اذا كان فوزافي دوموندي سيت ريكزاميناسيون وما عطاولكش الموافقه باه يعاودوا يديروا لك دراسه الملف، هنا تقدر تكمل نفس الشيء تقدر تكمل مباشرة لوزارة العدل مسيو لو غارد دي سو وتقدم له الأدلة الجديدة. وانت في لا دوموند كي دير الريكور لهنا يفو ماتر اون كونسيديراسيون، لازم تفهم له باللي لو ريكور تاعك انت اللي درتو راه سويت ا دي نوفيل بروف سور مون ستاتيو، تقول له سور مون ستاتيو دو دروا كومان، راني جبت دي نوفيل بروف في سيرفيس ناسيوناليتي ما قبلوهاش، بصح انا ندير ان ريكور باسكو جبت دي بروف جدد. اما اذا كان نفس الوثائق اللي بين يديك اللي مازال تستعملهم وتروح دير بها ريكور، فاعرف القضيه راك خاسرها. واذا كان حكمت عطاولك لي جوريديكسيونيل وبنفس الوثائق اعرف بلاك تضيع في وقتك، تضرب العامين تضيع. اما اذا كان جبت دليل جديد كما فهمت لكم وزدت فهمت لكم فان عندك الحظوظ كبار باه تحصل على الجنسيه تاعك. هذو هما الاختلاف. اذا كان ما عطاولكش وعطيت الرفض لازم تعرفوا عليه. و اون جينيرال كاع الناس اللي عندهم الرفض يا خوتي بارابور لهذا الماده هذه الماده لو 2 لوردونونس دو 21 جويي 1962. وفي حاله ما اذا كان وليت لوزارة العدل وعطاولك الرفض وليت حكمت انا افوكا دون الكادر سواء بدراهمك سواء دون الكادر لي جوريديكسيونيل وزادوا عطاولك الرفض، ما يسلك غير ثغرات، واللي يقول لي ما كاش منها ثغرات يعطي لي دليل. انا عندي دليل تاع ثغرات اللي درنا بالثغرات، ما يسلكوك غير ثغرات، والثغرات يتمدوا في تريبينال دو غرون انستونس ويتمدوا في لو كونساي ديتا باه تقدر تسقط بعض لي دوكري منهم لوردونونس. هذه لازم تحاول تسقطها على القضيه تاعك، ما تقدرش تسقطها على الناس كاع، ولكن
تسقطها على القضيه تاعك. وكاين بزاف اللي بون مش انا اللي سقطها، مي كاين الناس اللي سقطوها بمساعده اشخاص واحد اخرين يعرفوا الميدان، لاني ماشي انا هو كلش. على كل حال سي فري جو كوني بيان، جو ميتريز بيان لو ميتي، مي ريان نوبيش كاين ثاني ولاد فاميليا اكثر مني، كاين ولاد فاميليا اللي يعرفوا خير مني، كاين ولاد فاميليا اللي يخافوا ربي، كاين اللي يحبوا يديروا الخير ثاني. شي با لو سول. الجزائر مازال معمره بالرجال، دونك لازم نكون انا واقعي. ما لازمش نقول عندي الخير. صح انا الا كان كيما قلت لكم في لا فيديو، اذا كان درت لك كيما نقولوا بروسيدور، ناكد لكم انا حبست لي بروسيدور مانيش نخدم. في زماني كي كنت نخدمهم، اذا كان درت له واحد لا بروسيدور وما جابهاش، غير ما كان له يزيد يشقى ويخسر دراهم. فوالا بكل صراحه. واعطيكم الصحه المشاهده، ونتمنى ان هذه النصائح اللي عطيتها لكم نتمنى انها تفيدكم. ويمكن جو فوز انفيت، انا راني نعرضكم باه تناقدوني في اطار الاخر. مليحه المناقشه، تناقدوني في الامور اللي ما فهمتوهمش، تناقدوني في الامور اللي مديتهم باه نزيد نفهم لكم. مليحه باسكو حنا كجزائريين لازم حوار، لازم نتحاوروا. بالك دوك انا في لي فيديو اللي درتهم كاين حوايج كيما حكيت لكم في لي جوريديكسيون هذا اللي فات، انا قلت لكم ديريكت ما عطيتكم، ما تولاتش باللي الناس كاينين اللي يحوسوا يفسروا اكثر واكثر. راني فسرت لكم، وعلاه قلت لكم ما تروحوش المساعده القضائيه ساسيراريا. هاوليك راني فهمت لكم اليوم في لا فيديو هذه. مي لو كان ما نقدتونيش وما قلتوليش كيفاه، باسكو الناس جابوا قال لك هذا عطاولو، معليش عطاولو مصحي لك لا سويت. وعلاه عطاولو مالغري عطاولو اسكو جاب حاجه جديده. ابتداء من النقاش بيناتنا نقدروا اون بو اكسبلواتي دوطر انفورماسيون، ونقدروا ندو اكثر واكثر، وما يكون غير الخير ان شاء الله. ونرد على بعض الاشخاص الجزائريين اللي مشكورين على الثقه اللي داروها فيا. كاين بزاف الناس اللي عيطوا لي في البريفي قالوا لك يا سليم ارواح الجزائر حلنا بروحنا، كانت عندنا فايده كي كنت انت هنا، ماشي كي راك في فرنسا. يا خوتي والله العظيم ماشي كيستيون زعما نكره بلادي، ولا انا نحب بلادي ونحب نعيش في بلادي، لا اله الا الله محمد رسول الله. ولكن المشكل تاعي انا كي كان عندي مكتب كنت نخدم بكل صدق ومصداقيه، وربي شاهد على الشيء هذاك. كانوا الناس اللي يجيو لعندي ما ندير لهمش دوموند ناسيوناليتي على بالي، باسكو كان ندير له دوموند ناسيوناليتي يعطيو له الرفض، تما اللي تزيد تصعب القضيه. كنت واش ندير لهم دي ريشيرش. نصارحكم في هذاك الوقت كنت نحكم 3 مليون 30,000 دينار، 30,000 دينار جزائري. واش كنت نخدم للناس هذو باه تفهموني علاه ما حبيتش نعاود نولي نفتح مكتب في الجزائر. كنت نبعث له رسائل قريب 15 رساله الى مختلف مصالح الارشيف هنا في فرنسا، ندير له اون ريشيرش ابروفوندي كاع لي سيرفيس دارشيف نوصلهم باه نعرف السيد هذا اسكو عنده وثيقه ولا ما عنده حتى وثيقه. ونزيد ندير له ونحكم عليه 2000 دينار بار دوموند بار دوسي دوموند دو دوكري هذا. دونك ندير له 15 مقابل 2000 دينار تسمى 3 ملايين. واش ندير له انا من عندي غراتويتمون؟ مي لو كان جاي يعرف قيمتها ما يهضرش. ندير له اون ريشيرش ابروفوندي في الانترنت، باسكو كاين دي سيت اللي عطيتها لكم من قبل اللي تقدر تلقى دي كيما يقولوا دي نو دي دوكري تاع الناس، نديرها له من عندي. وكي نطلع لفرنسا هنا في اطار في هذاك الوقت في اطار السياحه، ندي دي نو اي دي برينو ونروح ديريكت لي سيرفيس دارشيف في طريقي باسكو سي مون شومان، وندير دي ريشيرش. كاين اللي جبتها لهم بيدي من فرنسا للجزائر، بصح كاين اللي ما لقيت لهمش. حوست في لي سيرفيس دارشيف، حوست بار انترنت، جو مسوي ديبلاسي، درت لي عليا ما لقيتلوش لو دوكري. لقيت بلي باباه ولا جدو يلوفر با لو دروا باسكو ما عندوش لو دوكري. كي دخلت الجزائر عيطت له، ولا كي كنت تما عيطت له اروح يا اخي راني درت لك لا ريشيرش هنا، راني درت لك هنا، ما تزيدش تخسرك، خسرت 3 ملايين معايا، راني درت لك بون طرافاي سا سيراريان. كاين الناس اللي يجي يقول لك لا راك تنصب علينا، كاين الناس اللي يجي يقول لك لا انا ما لقيتليش رجع لي دراهمي. بصح الناس هادو ما فهموش حاجه واحده، ما فهموش كان عندي مكتب نكري اللوكال، نخلص لي زامبو، نخلص الخدامات. اذا كان الناس عطيتوا لي 3 مليون بار قضيه وجريت عليكم واستعملت اجهزه الانترنت، استعملت تريسيتي، استعملت الانترنت، استعملت اللوكال، وقتي اللي ضاع. انا كي نجي حوايج في طريقي شكون يخلص لي هادو كاع؟ وتجيو كاع تقولوا لي لا انت مادام ما لقيتناش رجع لي 3 ملايين، والتعب تاعي انا هذاك شكون يخلصوه؟
التعب تاعي انا هذاك شكون يخلصوا في هذاك الوقت؟ كاين الناس والله غير جاو وبداو يعيطوا يديروا لي تما السمير كيفاه ما لقيتناش دوكري رجعنا دراهم. يعني بورتون تلقاو رسائل من المصالح وقالوا لهم ما كانش. الناس ما تفهمش في الجزائر. انا وراني كبرت في العمر كما يقولوا، راني داخل في الربعينات، والخطر ما بقاش عندي الخطر. نكون في بيرو نتعب على واحد ونجري عليه ونجري عليه ويجي يقول لي هضره كيما هذه. كي كنت صغير كنت نحمل نصبر باسكو على بالي بلي ما فهموش، على بالي القصد تاعهم النيه تاعهم هذيك هي نخليهم يهضر. كاين اللي نرومبورسي له، كاين اللي ما نهضرش معاه. مي دروك خلاص راني كبير شويه 40 سنه سيفري شويه اونكور جون. مي الخاطر بدا يضيق كيما يقولوا. ما نقدرش نحل بيرو ويجي واحد ما يسواش ويهضر لي الهضره كيما هذه. ما نقدرش ما نتحملهاش انا. ما نقدرش نحمل لي هذيك. انا نتاسف سمحوا لي ما نقدرش نحل بيرو في الجزائر باسكو لو كان نحل نقدر نقتل. عندي دمي فور كيما لي جالجيريان، نقدر نقتل. دونك دو بريفيرونس ما نحل. ما تعطيني 3 ملايين تاوعك، ما تقول لك تنصب عليا، ما نقول انا نصب عليك. راني فهمت لكم وعطيت لكم معلومات. اجريوا على رواحكم، ما تكلوش من عندي باسكو ما نزيدش نحل انا في الجزائر. واعطيكم الصحة وميرسي وتبارك الله فيكم، وبقاو على خير يا خوتي. يا رب ان شاء الله خطرة اخرى نزيد لكم فيديو مفيد ان شاء الله.